Touché la jeunesse algérienne plutôt, toute la كاع la jeunesse algérienne touchait, parce que يغني على la société, les problèmes تاع la jeunesse, يغني les problèmes, يعني يغني على العشق, يغني ثم غنى كاع tous les genres. عندها كلام نقي بزاف. سمعت le seul اللي قال لك شحال من واحد يقول لي c'est le seul اللي نقى غنى راي. كان واحد يعيط لها خوليو تاعنا, كل واحد عنده اعطيها nom على حساب كيما touchait. كان واحد chanson يقول لك احسب غنى عليا, سبحان الله. هنا كندير salle à manger تاعه هنايا, ما كانش فيها القش, كندير salle à manger تاعه هنايا والسدوريات الحباب يجو, وهنا كندير ال chambre تاعه هنا دايرها وداير صحابي الحالة ما رانيش كمين كان هو. هاي هنايا كندير ال chambre تاعه حسني مسكين. يجيو البراوات, يجو البراوات, تعرفي بالشكاير البراوات خرجهم برا في الحوش وقالنا عييت نردوا. بدا يقول لاخته, يقول لها انت يا ردي, قبض l'adresse هيا ويقول لاخته انت يا ردي, انا يا زعما مانيش نقعد. قعدت اخته هذه الكبيره هي اللي تكتب وترد, عمره ما يريفيزي واحد, ما يحبه هو يحب غناه. غنى شتي على البيزا. البيزا. وكان يقعد يغني عليها هذيك تسمى غناها دير فيها على مرته من كان يغدى ويجي وهي مرته لهي هي دار هذيك تاع البيزا. وثاني قالوا قتلوه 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 واحد العام وهو هنايا راقد في ال chambre تاعه, قالوا مات. هي حتى جاني بعد الصحراوي هو راجل فضيلة طبطب علينا, حليت عليه, قال لي ولدي لا زعما, قال لي العرج راه هنا, قلت له لا. قال لي حسن راه راقد, قال لي حسن راقد. وتو قال لي نجم ندخل, تا حليت عليه هذا الباب يخرج واحد ال couloir, حليت عليه هي رقب عليه هكا صدر رقد في ناموسيته جا خارج حتى تشوف الوطن من السكر والدنيا جاية تعزي. قالوا مات قالوا مات. يغني على المشاكل, يغني على الشيرة تكون مغبونة, يغني الغناء نتاعه نقي ما فيش المرأة تقعد هي وبوها ولا خوتها ولا ويديروا كاسيت نقي ماشي. هي قاعد الدنيا تحبه, قاعد الدنيا تبغيه, كبير الصغير. اليوم قلبي.